شيخ، هل يجوز سماع الأناشيد الدينية وأناشيد الأطفال مع الإيقاع؟ أناشيد الأطفال مع الإيقاع والأناشيد الدينية. طيب، على أي حال الإيقاعات إذا كانت نتيجتها صوت موسيقي، إذا كانت نتيجتها صوتا موسيقيا فإن لها حكم الموسيقى، نسميها فليسموها ما شاءوا. إذا كانت النتيجة مثل الموسيقى ستأخذ حكمها، لأن الشرع لا يفرق بين المتماثلات، كما أنه لا يسوي بين المختلفات. فمن فقه الشريعة أن المتماثلات تأخذ حكما واحدا، وبالتالي إذا رأينا أن هذه المؤثرات تعطي مفعول الموسيقى، صوت الموسيقى، خلاص. والشرع حرم سماع المعازف، وبعض الإيقاعات يمكن تكون أشد طربا من بعض المعازف. هذه المؤثرات آثارها رهيبة في النفس. أحيانا أصوات بعض المؤثرات أوقع وأشد وأكثر طربا من آلات من آلات المعازف. ولا يستثنى من آلات المعازف إلا الدف فقط للنساء في الأعراس والأعياد، ونسأل الله التقوى.